السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل حمالة صدر أو برا نسائي. هنشرحه بمقاس سمول، وهعرفكم كمان أو هشرح معاكم إزاي كمان نقدر نعمله لأي مقاس إحنا حابينه. الغرز اللي هنستخدمها للبرا بتاعنا النهاردة هنستخدم طبعا السلسلة، وده أساس معانا. هنستخدم غرزة العمود بلفة لتكوين الجزء الأول زي ما احنا شايفين من البرا. هنستخدم غرزة شبكة المربعات وشرحتها معاكم في فيديو خاص بيها. وكل الغرز اللي بتكلم عليها عامة سواء العمود او السلسلة او اي طبعا غرز موجودة في اي عمل بنشغله بكون شرحتها معاكم في فيديو خاص بيها. لو تحبوا طبعا تراجعوا كل غرزة، اتمنى طبعا ان هما يكونوا سهلين وينولوا اعجابكم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل مع بعض بخيط هيمالايا افريداي بيبي لوكس زي ما احنا شايفين، وهنستخدم معاه ابرة 3.5 ملم. هو انا مش لاقيه هنا طبعا التعليمات بتاعه الابره، لكن هو بيقول لي ابرة التريكو 4 ملم. يعني هي التريكو بتكون زي الكروشيه، بس بيكون ايه اختلاف بسيط بس ما بينهم، ممكن يكون نص سنتي يعني مش كتير. فاحنا ممكن نستخدم 4، بس انا حابة ان احنا نستخدم 3.5 عشان يكون المقاس معايا ايه مظبوط، يعني ما تكونش ايه المسألة واسعة جدا. عايزين نشوف حتى درجة اللون اهو اللوت بتاعه، علشان لو حد حابب نفس اللون. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية طبعا علشان نحدد المقاس الخاص طبعا بالقطعة دي اللي هي الخاصة بالبرا، وممكن لو انت حابة ما تشغليش ليه الجزئية اللي تحت بغرزة شبكة المربعات ويكون برا بسيط جدا، هتشغلي نفس القطعة دي تشغلي منها 2 وتشبكيهم في بعض وتعملي لهم ايه سلسلة بس ايه تتلف حوالين الظهر، وكمان الحمال اللي بتكون من فوق. اما انك تعمليها حمالتين، واحدة من هنا وواحدة من هنا، والاتنين يتركبوا في ظهر البرا، او ان انت بتعملي حمالة من هنا وحمالة من الناحية التانية وتربطيهم حوالين الرقبة. طيب ازاي اقدر احدد مقاس القطعة دي؟ نحدد مقاس القطعة دي بحاجة واحدة بس. لو هتشغلي القطعة دي البرا لمقاس سمول، هتشغلي عدد سلاسل البداية اللي بتبتدي بيها، اللي هي بتكون المكان ده بنبتديه ب6 سنتيمتر. طيب لو بنشغله لمقاس ميديوم هيكون 8 سنتيمتر. طيب لو لارج او اكس لارج او طبعا لما فوق هنشغله ب10 سنتيمتر. لو انت شايفة ان مثلا من المقاسات البيك سايز وعايز تعملي حاجة اكبر من المقاسات اللي اتكلمنا عليها دي، هتشتغلي ب12 سنتيمتر، لكن دي طبعا زي ما قلت لكم للمقاسات الخاصة. لكن المقاسات اللي هي طبعا العادية اللي هي زي سمول ميديوم لارج لغاية 2 اكس لارج هتعملي ايه بمقاس 10 سنتيمتر. طيب سمول قلنا 6 سنتي، ميديوم 8 سنتي، لارج 10 سنتي، وقلنا كمان ان اكس لارج واكس اكس لارج بيمشي عليه نفس المقاس اللي هو 10 سنتي. بيج سايز هنروح ناخد اللي هو 12 سنتيمتر، اللي هي طبعا بيكون عدد سلاسل البداية. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هنحتاج طبعا للمتر بتاعنا هنحدد بيه سلاسل البداية، وكمان المقاس اللي بيكون حوالين ايه دوران الصدر. طيب ما عنديش متر يا رندا، اتصرف ازاي؟ ما انا مش معقولة يعني هشتري كل حاجة لكل فيديو بتشتغلي، لا طبعا مش لازم. هيكون عندك بس مسطرة بتاعت اي حد من الولاد او انت بتستخدميها في اي شيء. المسطرة بتحددي بيها سلاسل البداية. وكمان بالنسبة طبعا لدوران الصدر، المسطرة اكيد مش هتلف حوالين دوران الصدر، فبتجيبي الخيط اللي انت بتشتغلي بيه دوت وتلفيه حوالين دوران الصدر، وتشوفي مثلا المقاس اللي طلع لك، وليكن مثلا الجزئيه دي اهي الدوران اهو كله على بعضه زي ما انت شايفه كده. بتقسميهم بس ايه زي ما احنا شايفين قطعتين، كل قطعه فيهم بتشتغلي مجموعه من السلاسل على قدها. يعني مثلا بتيجي هنا اهو، ولو نعتبر دي مثلا فرضيا ان الجزء دوت هو طلع لي نص ايه يعني احنا عندنا الجزئيه اللي قدام دي بتكون هي نص دوران الصدر الامامي. طيب الخلفي عشان اعمل الجزئيه اللي بتتقفل لورا بعمل ايه؟ بقيس بقيه الدوران طبعا، وبشوف بالفتلة بتاعتي بقسمها 2، واحدة منهم هتكون اللي في الاتجاه ده، وواحدة هتكون في الاتجاه التاني، وعدد السلاسل اللي بتشغليها في الاتجاه دوت هو اللي في الاتجاه التاني، بطريقة سهلة وبسيطة. طيب ايه هي انواع الخيوط اللي ممكن نستخدمها في الملابس الداخلية او اللانجري؟ بنستخدم هيمالايا، بنستخدم اليز بكل انواعها، سواء كوتون جولد وعامة كوتون جولد يعني احسنهم واجودهم في الملابس الداخليه. وعندنا كمان اليز ديفا بلس ما ننساش ان هو تحفه. وعندنا كمان اليز ديفا بيكون حلو جدا ومرن كمان، و يعني طري كده وحلو كده في الملابس الداخليه. عندنا كمان خيوط ناكو، عندنا القطان المصريه جميله جدا، في منها انواع كتير جدا جيده. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. علشان نكون مجموعه سلاسل بسيب مسافه من الخيط، هلف الخيط حلقه على الهوا بالشكل ده، هدخل بالإبرة بتاعتي داخل الحلقة، هلف الخيط وأخرج منها
طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. علشان اكون مجموعة من السلاسل بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط وبخرج منها كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. مش هكمل طبعا، انا كده كده عارفه المقاس بتاعي بداته بقد ايه. انا ابتديت ب 12 سلسله دول اللي جابوا معايا 6 سنتي. ومش شرط طبعا ان انت يطلع معاكي 12 سلسله زيي، على حسب سمك الابره، على حسب سمك الخيط، سوري، على كمان حجم الابره. ممكن تستخدمي خيط ارفع، ممكن تستخدمي ابره اصغر. فمش شرط ان عدد السلاسل يكون واحد، احنا بنشتغل بالسنتيمتر، ده افضل واحسن. هنجيب المتر بتاعنا نحطه في البداية كده ونشوف. كده ال10 سلسلة طلعوا معايا 5 سنتي، يبقى انا كده لسه فاضلي سنتي، ودول طبعا بيكونوا في حدود السلسلتين. يبقى كده 11 12. نسيب تاني بردك الشغل بتاعنا. ما تجيش وانتي بتقيسي تروحي مطه الشغل كده وقايسه، لا، المقاس معاكي هيطلع مختلف. سيبي الشغل على الترابيزه او على اي مكان مسطح وتيجي تقيسي على طول. زي ما احنا شايفين بالظبط اهو، ال6 سنتي معايا طلعوا 12 سلسله. طيب في البداية بنشتغل ايه؟ بنشتغل طبعا بغرزة العمود بلفة، وعندي مجموعة من السلاسل. طيب السلاسل بتكون مكونة من ايه؟ السلسلة عندي مكونة من الحلقة الخلفية الباك لوب، والحلقة الأمامية الفرونت لوب، والمطب اللي في الخلف. طب يا رندا، لما بنيجي بنشتغل في أي مكان من الحلقات دي؟ أنا ما عنديش طبعا فراغ تحتها أشتغل، يعني عندي شكل حرف الفي لكن ما فيش تحتيه فراغ. في الغرز اللي فوق بيكون عندي طبعا فراغ أشتغل فيه. أوضح بس الكاميرا. طيب لو هشتغل غرزة واحدة بدخل في الحلقة الخلفية اللي هي الباك لوب. لو عندي اكتر من غرزة زي الغرز المنتفخة بدخل في الباك لوب مع المطب اللي في الخلف، علشان الغرزة بتاعتي ما تنطش لفوق، وبيكون اسفل الابرة او تحت الابرة الحلقة الامامية. طيب احنا دلوقتي عندنا 12 سلسلة. هنشتغل بغرزة العمود بلفة، يبقى اول غرزة عندي ارتفاعه كام؟ غرزة العمود بلفة 3 سلسلة، 1 2 3. طبعا ال3 سلسلة دول هعتبرهم اول عمود بلفة موجود معايا في المجموعة. بيكون فوق ايه؟ فوق السلسلة الاولى. يعني انا دلوقتي هسيب 1 2 3 4 كمان هسيبها. ليه سبتيها؟ عشان خاطر انا ال3 سلاسل دول اشتغلتهم من فوقيها، فمش معقولة ان انا هروح تاني اشتغل داخل السلسلة رقم 4 دي عمود بلفة كمان، العدد معايا هيختلف. اذا بسيب ال3 سلاسل لان هما اول عمود عندي، وهسيب كمان السلسلة اللي بعده لان هما اللي مرتفعين منها العمود الاول. هروح لتاني سلسلة وهشتغل عمود بلفة. طيب غرزة العمود بلفة بنشتغلها ازاي؟ بيكون عندي حلقة على الابرة، بلف الخيط مرة واحدة لانه عمود بلفة واحدة. بيكون عندي كده حلقتين، الاساسية واللفة اللي لفيناها. هنسيب بقى كام؟ 1 2 3 4، ورقم 5 هاجي في الحلقة الخلفية في الباك لوب، وبعد كده الف الخيط على الابرة واسحبه تاني واخرج تاني من تحت الحلقة اللي هي رقم 5. عندي كده 3 حلقات على الابرة. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا كام؟ حلقتين. هلف الخيط واخرج من حلقتين، يبقى انا كده عندي عمود 2. هكمل بقى على كل السلاسل دي اعمدة. تاني نكرر مراجعة العمود بلفة. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين. هدخل الحلقة بتاعتي اللي هشغل فيها، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، بيتبقى حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. يبقى كده عندنا كام؟ 1 2 3 4. على السلسلة اللي بعدها تاني السلسلة اللي بعدها كده رقم 5، بشغل فوقيها عمود بلفة واحدة. 6 7 8 9 10 11. اللي جاية دي رقم 12. رقم 12 ليها نظام تاني خالص، وناخد بالنا هنشغل فيها كام عمود بلفة. رقم 12 دي طبعا هي الزاوية بتاعتي اللي في المنتصف دي، وهي اللي بتديني الزيادة اللي بتخليلي طبعا قطعة البراءة بتاعتي تزيد وتبقى بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب هنشغلها ازاي او هنشغل فيها كام عمود؟ هدخل هشتغل فيها كده عمود، ادي 1
طيب العمود اللي انا اشتغلته الاولاني ده عبارة عن ايه؟ ده عبارة عن التكملة اللي هو طبعا ال 12 في المجموعة اللي على اليمين، صح؟ يبقى احنا كده اشتغلنا 12 عمود على 12 سلسلة بتوعنا. طيب في نفس الفراغ تاني هعمل صدفة. الصدفة بتاعتي بتكون مكونة من ايه؟ مكونة من 2 عمود بلفة، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة. يبقى تاني في نفس الفراغ كده عمود، 2 وسلسلتين، 1 2، وتاني في نفس الفراغ هشتغل كمان 2 عمود عشان اكمل الصدفة بتاعتي. كده 1 2. طيب كده عملنا الصدفة. محتاجة اشتغل على الجنب التاني عشان ايه؟ اكمل الشغل بتاعي. يبقى هشغل اول عمود ليا في الجنب التاني في نفس الفراغ اللي هو الغرزة الاخيرة. هدخل في نفس الغرزة واشغل اول عمود بلفة في المجموعة اللي على اليسار اللي هي على الشمال. بعد كده هيقابلني ايه؟ طبعا طرف الخيط البداية ده بجيبه في ظهر السلاسل زي ما احنا شايفين اللي احنا اشتغلنا عليها عشان اخفيه معايا. هيقابلني ايه قدام كل عمود؟ بعد كده احنا هنسيب خلاص مكان الزاوية ده، وقدام كل عمود بعد كده هيقابلني عمود. هشتغل على كل مكان فيه عمود العمود التاني. طيب بشتغل فين؟ احنا طبعا اشتغلنا على الحلقة الخلفية، قدامي هنا الحلقة الامامية بشتغل عليها. يبقى احنا كده اشتغلنا اول عمود عندنا في الغرزة الاخيرة. بعد كده هدخل الف الخيط واخرج كده رقم 2، ومعايا كمان خيط البداية رقم 3. بصوا كل فراغ قدامه عمود، وكمان الخيط اللي في البداية ده بقى معايا على الإبرة. 4 5 6 7 8 9. كده أخفينا خلاص الخيط من ناحيتين. 10 11 اهي. رقم 12 بنشغلها فين؟ في سلسلة رقم 1 من تحت اللي هي مرتفع منها ال3 سلاسل دول، يبقى كده 12. يبقى أنا كده كونت الجزء الأول الخاص طبعا بالبرا بتاعي. طيب السطر التاني بنشغله ازاي يا رندا؟ سهل جدا وبسيط. انا كده في نفس المكان اللي انا فيه هرتفع 1 2 3 سلسلة، وهلف الشغل بتاعي الناحية التانية وهعتبرهم اول عمود عندي. كده انا خلاص بقى عندي حرف في بشتغل عليه، او شكل رقم 7 اللي احنا عارفينه او متعرف عليه في الكروشيه. تحت كل حرف في اهو ده عندي فيه الباك لوب وايه الفرونت لوب، وكمان تحته في فراغ. المرة دي مش سلاسل، يعني عندي في كل تحت حرف في او فوق كل غرزة هنلاقي فراغ ندخل نشتغل فيه. يبقى كده عندي المسألة بقت اسهل بكتير. طيب الفراغ الاول اللي هو دوت هتشتغلي فيه تاني؟ لا مش هشتغل فيه تاني، لان اول 3 سلاسل هما اول عمود بلفة موجود عندي في الفراغ ده. يبقى هروح للفراغات اللي بعدها، بدخل في تحت كل فراغ وبيكون عندي من فوق حرف الفي كامل، واشغل غرزة عمود بلف. يبقى كده 2، ده اول واحد طبعا وده رقم 2. وبشتغل طبعا هشتغل بقى على كل عمود يقابلني لغايه ما اوصل للسلسلتين اللي في المنتصف. يعني هتشتغلي كمان على عمودين اللي انت عملتيهم تحت في الصدفه، هشتغل عليهم عمود بلفه كمان. يبقى بشتغل عمود بلفه على كل فراغ يقابلني من ال 12 اللي تحت، وكمان الاتنين عمود اللي احنا عملناهم تحت زياد هشتغل عليهم بردك. ولما اجي بقى للسلسلتين دول هرجع لكم تاني ونشوف هنعمل فيهم ايه. رجعت لكم تاني واشتغلت كده على 12 عمود بلفة. طيب فاضل لي كمان اللي هما الاتنين اللي زودناهم تحت، هشتغل بردك عليهم على كل واحد فيهم عمود بلفة. ورجعت لكم عندهم عشان تتأكدوا ان انا بشتغل على ايه الأعمدة كلها، بما فيهم طبعا ايه الزيادة اللي بزودها داخل كل صدفة من تحت. طيب كده اشتغلنا على كل الأعمدة، وزاد عندي ايه؟ زاد عندي عمودين هنا. انا طبعا ابتديت ب 12 والصدفة و12 الناحية التانية. طيب انا اشتغلت على العمودين اللي عملتهم في الصدفة اللي على اليمين، يبقى انا عندي بقى هنا كام؟ بقى هنا 14. هيقابلني السلسلتين. طب داخل السلسلتين هشغل ايه؟ هشغل صدفة تانية مكونة من 2 عمود بلفة، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة.
كده من تحت السلسلتين هدخل واشتغل عمود تاني في نفس الفراغ 2 وبعديهم سلسلتين 1 2 وتاني في نفس الفراغ هشغل كمان 2 عمود بلف 1 تاني 2. طيب كده خلصت الصدفة فوق السلسلتين. هيقابلني ايه؟ هيقابلني دلوقتي 14 غرزة عمود بلفة. طبعا تحت كانوا 12 والاتنين اللي احنا عملناهم في الصدفة اللي تحت بقوا 14. وما ننساش ان احنا السطر اللي جاي هيكون معايا كام؟ هيكون معايا 16. ليه 16 يا رندا؟ مش احنا معانا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 دول اللي كانوا معايا هنا، وزودت كمان 2 في الصدفة الجديدة بقوا 16. في كل جانب هيكون عندي ايه؟ 2 زيادة في كل جانب في كل سطر برتفعه. طيب هنعمل ايه دلوقتي؟ هروح بقى فوق كل عمود من الأعمدة دي اشتغل فوقيها عمود بلفة لغاية ما اوصل طبعا الى نهاية الراوند. بكده هكون وصلت لنهاية الراوند. طيب نهاية الراوند هنشتغل فين؟ شايفين تالت سلسلة ارتفاع في اخر غرزة عندي، المفروض ان هي كانت سلاسل ارتفاع تحت. بدخل واشغل العمود بلفة الاخير بتاعي بالشكل ده. بتبدأ بقى زي ما احنا شايفين بتكون عندي خلاص الجزء الدائري من البراء. طيب السطر اللي جاي بكرر بقى نفس الخطوة اللي احنا اشتغلناها، ان انا برتفع 1 2 3 سلسلة وبلف الشغل بتاعي الناحية التانية. وبيكون طبعا ده اول عمود عندي فوق الفراغ الاول، واروح للفراغ التاني على طول تحت هنا اهو. في الفراغ بتاعي بيكون عندي حرف الفي من فوق، بلف الخيط وبخرج، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، وبكمل عمود بلفة فوق كل عمود بلفة بيقابلني زي ما احنا شايفين اهو لغاية ما اوصل السلسلتين. بيكون فوق السلسلتين ايه؟ 2 عمود بلفة، 2 سلسلتين 2 عمود بلفة. ارجع تاني اشتغل على كل الاعمدة اللي تقابلني في الاتجاه دوت عمود بلفة بالظبط زي العمود اللي تحت. بفضل اشتغل بالشكل دوت لغاية ما اوصل ليكون عندي كام سطر عشان اوصل المقاس سمول. 1 2 3 4 5 6 7 8 كده بكون وصلت لمقاس سمول. طيب عايزين مقاس ميديوم، هيكون كل مقاس فيهم طبعا بتزودي سطرين، يعني مقاس ميديوم هتزودي سطرين يبقوا كام؟ 10. مقاس لارج هيكونوا 12، وهكذا. في كل مرحلة بتشتغلي فيها مثلا قطعة لمقاس معين بتزودي سطرين بس ايه لكل مقاس. هكمل انا دلوقتي، احنا معانا سطرين، هكمل كمان عليهم 6 سطور وارجع نكمل مع بعض بقية شكل البراءة بتاعنا بالشكل ده. بعد ما ارتفعنا خلاص 8 سطور زي ما احنا شايفين اهو، اتكونت معانا القطعة بتاعتنا بنفس مقاس طبعا الاسفنجة بتاعتنا. اذا عندك برا بنفس المقاس اللي انت عاوزة تعمليه بتقيسي على البرا بالظبط بالشكل ده زي ما احنا شايفين لغاية ما توصلي طبعا لعدد اللي مقاس القطعة بالظبط اللي بيكون عندك زي ما احنا شايفين. ما عندكيش يبقى زي ما احنا بنشتغل بنفس المقاسات الخاصة بتاعتنا اللي احنا قلناها طبعا في بداية الفيديو. طيب احنا كده خلاص خلصنا القطعة بتاعتنا، فاضل لنا الاطار اللي المفروض هنشبك بيه القطعتين. بيكونوا عبارة عن ايه؟ زي ما احنا شايفين بيكونوا عبارة عن عمودين سلسلتين بنسيب تحتهم سلسلتين بعديهم عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين. ولما بوصل طبعا لمقاس المكان اللي فيه الصدفة بعمل فيه صدفة، بس لازم يكون العدد بتاعي يكون عدد من مضاعفات رقم 4 زي ما احنا شايفين. ولو مش من مضاعفات رقم 4 انت بتحاولي طبعا تظبطي الغرز بتاعتك. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. هرتفع 1 2 3 سلسلة وهعتبر ده طبعا اول عمود عندي. في حاجة تانية بردك عاوزة اقولها لكم، الاطار الاخير دوت بيكون طبعا بعد المقاس اللي احنا بنشغله. لو انت مش حابة القطعة دي تكون اكبر السطر دوت ممكن تستغني عن السطر الاخير، يعني يكونوا 7 بس، والثامن هتخليه هو اللي بالشكل دوت لو انت حابة القطعة دي مقاسها اصغر سطر. دي حاجة في ايدينا. طيب هنلف الخيط وندخل. احنا طبعا اول فراغ اشتغلنا فوقيه 3 سلاسل، هنروح لتاني فراغ ونشتغل عمود بلفة 1 بالشكل ده اهو. كده اشتغلنا كام عمود؟ اشتغلنا 3 سلاسل مثابة عمود، وده عمود يبقى 2 عمود كده في البداية زي ما احنا شايفين. هاخد سلسلتين 1 2 ونسيب تحتهم 1 2 ونروح لرقم 3 ونشغل عمود، ورقم 4 كمان عمود. ارجع تاني سلسلتين 1 2 نسيب تحتهم زيهم سلسلتين او فراغين 1 2 واروح لرقم 3 واشتغل عمود، ورقم 4 كمان عمود، وهكذا طبعا حتى اصل الى الزاوية بتاعتي زي ما احنا شايفين. عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين لغاية ما نوصل للصدفة.
بكده اكون وصلت المكان اللي طبعا الاتنين عمود اللي قبل الصدفة دول هيكونوا فوقيهم 1 2 سلسلة، لان اخر حاجة اشتغلتها عمودين. باخد سلسلتين وبسيب الفراغ ده، والفراغ ده هيقابلني على طول الصدفة، بدخل على طول واشغل 2 عمود، وهعتبرهم طبعا تكملة الاتجاه ده. 1 تاني في نفس الفراغ 2، بعد كده نشغل سلسلتين 1 2 وارجع تاني في نفس الفراغ، هشتغل 2 عمود بلفة لانهم هيكونوا تكملة الاتجاه طبعا المعاكس اللي هو ايه في جهة اليسار. يبقى كده 1 2، وطبعا احنا طالما اشتغلنا عمودين يبقى بعديهم 1 2 سلسلة، هسيب من تحتهم 1 2 واروح لرقم 3 واشغل عمود، ورقم 4 عمود. بعد كل عمودين ايه يا جماعة؟ ها، حد فاكر؟ سلسلتين 1 2، بسيب تحتهم 1 2 واروح لرقم 4. 3 و4 بشغل فوقيهم عمودين لغاية طبعا ما بوصل لنهاية الراوند والعدد معانا صحيح ومظبوط على ايه الشعر زي ما بيقول. هكمل الراوند وارجع لكم نكمل نشبك بقى ايه القطعتين بتوعنا مع بعض، ونعمل كمان الجزء اللي هي اللي تحت في البرا. كده خلاص وصلنا لنهاية الراوند، فاضل لي واحد بس عمود بشغله معاكم عشان نشوف ايه النتيجة في النهاية، ان احنا بنشغل في انهي سلسلة بالظبط. احنا عندنا هنا 1 2 3، انهي سلسلة اهي رقم 3 في نهاية الراوند. طيب كده خلاص احنا خلصنا القطعتين اللي هما الاساسيتين في البرا زي ما احنا شايفين، وان شاء الله هعمل لكم فيديو خاص بالقطعة دي بس لوحدها، علشان اللي حابب يكون اي برا باي موديل غرزة من تحت تبقى سهلة الحكاية معاكم وبسيطة، وميكونش يعني مضطرة تتفرجي على الفيديو كامل عشان تشوفي ايه القطعة دي بس. طيب دلوقتي انا مش هشبك القطعتين دلوقتي بابرة الكروشيه او بابرة الخياطة. ليه؟ لان احنا بعد ما هنخلص البرا احنا طبعا دلوقتي المفروض ان احنا نعمل السلاسل اللي هتكون في اللي بتتربط من الجنب ده والجنب ده، وهنا يعني هنربطهم مع بعض واحنا بنشتغل دلوقتي. لكن المكان دوت بنعمل له شريطه او مجموعه من السلاسل، اما تجيبي له شريطه ستان او تعملي له مجموعه من السلاسل، وهتدخلي مره سلسله هنا ومره هنا ومره هنا ومره هنا كانك بتضفري ضفيره كده، وبعد كده بتربطي فيونكه. يعني هي القطعه دي هتبقى سهله ان انت تفتحيها او تقفليها، لكن طبعا هيكون مشبوك من اللي تحت هنا. طيب احنا نعتبر ان المكان اللي احنا ختمنا فيه عشان ما نفضلش نقص الخيط هو المكان طبعا اللي هيكون في الجنب هنا. خلاص. طيب احنا دلوقتي لما جيت احنا المقاس بتاعنا الخاص بمقاس سمول، عندي دوران الصدر، جبت لكم حتى كمان جدول المقاسات اللي احنا شرحناه مع بعض قبل كده في فيديو خاص بيه. عندي هنا دوران الصدر بيكون 82 سنتيمتر. طيب نشوف احنا اشتغلنا من ال 82 سنتيمتر قد ايه وباقي لينا قد ايه. احنا لو جينا قسمنا القطعة بتاعتنا بالشكل ده، عايزة اقيس طبعا الجزء اللي تحت دوت، لان احنا خلاص الجزئية دي هي اللي هتديني الزيادة اللي بتكون من فوق. هاجي اقيس من هنا اهو، انا عندي احنا قلنا 82 سنتي يعني 41 لكل اتجاه. انا عندي هنا 21 سنتي وهنا كمان 21 سنتي، يبقى كام؟ يبقى 42 سنتي. طيب خلاص احنا ممكن نقول ال 82 يتبقى لي كام؟ يتبقى لي 40، يبقى احنا محتاجين 40 سنتي كمان. طيب يبقى كل حمالة منهم او سوري مش حمالة، احنا لسه مش في مكان الحمالة، كل جزء منهم متبقي عشان تلفي حوالين بقى الصدر تقفلي البرا من ورا، محتاجة في كل جنب 20 سنتي مجموعة السلاسل اللي هنشغلها. خلاص نخلي المتر حتى كمان دلوقتي، لان احنا هنشغل مجموعة السلاسل على الاساس ده. من نفس المكان اللي انا فيه هرتفع بسم الله 1 2 3، انا مش هعد بقى دلوقتي، انا برتفع معاكم وهنشوف دلوقتي عدد السلاسل هيطلع معانا قد ايه. 4 5، هفضل بقى ارتفع مجموعة لغاية ما اشوف انا وصلت لغاية كام سنتي، وبعد كده هرجع لكم. بالشكل ده زي ما احنا شايفين ارتفعت 40 سلسلة، طلعولي 20 سنتي. من البداية وانا عارفة ان احنا هنشتغل 40 سلسلة، بس مش عشان انا اشتغلته قبل كده، لا مش عشان اشتغلته قبل كده، علشان كل سلسلة بتديني نص سنتي. فاحنا لو حسبنا احنا مثلا محتاجين 20 سلسلة، السلسلة بتكون بما يعادل نص سنتي، يبقى احنا محتاجين كام؟ 40 سلسلة. خلاص. لو حابين احنا زي ما احنا عارفين ان احنا في طبعا سنتي زيادة، لان احنا قلنا ان لا مفيش سنتي زيادة، لان كده كده احنا قلنا ايه 42، يبقى احنا فاضل لنا 40. افتكرت ان هي 81 لكن لقيت في المقاسات هي 82 سنتي لدوران السطر.
يبقى كده مقاسنا مظبوط، مفيش حاجه زياده. اذا كنتي بقى حابه تقللي سنتي او 2 سنتي عشان خاطر الخيوط بتمط، زي ما انت حابه، ممكن تقللي حوالي 2 سنتي. شوفي بقى هتشيلي منهم 4 سلاسل. طيب احنا كده خلاص عايزين نشتغل على الجزئيه اللي في الاسفل دي، الجزئيه اللي تحت دي. طب هنشتغلها ازاي؟ وما ننساش ان انا لسه كمان القطعه دي ما عملتلهاش السلاسل بتاعتها. هنشتغلها بطريقه الفاونديشن. اشتغلت معاكم حمالات الصدر او البراء اللي فات برضه بطريقه الفاونديشن، بس المره اللي فاتت كانت بطريقه الفاونديشن بغرزه النصف عمود، المره دي هنشغلها بغرزه الحشو. يبقى اول سطر هنشغله معانا هنا على السلاسل هيكون عندي بغرزة الحشو. برتفع بقى السلسلة اللي هي الخاصة بغرزة الحشو واسيبها لانها ارتفاع، وبدخل في كل غرزة تقابلني بشغل غرزة حشو. طب بتشغلي غرزة الحشو ازاي يا رندا؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل الفراغ اللي هشتغل فيه الف الخيط واخرج، بيكون حلقتين معايا على الابرة، بلف الخيط وبخرج منهم. يبقى كده عندي 1 2. هكمل بقى ايه بغرز حشو لغاية ما اوصل للمكان دوت، وبعد كده هرجع لكم. بالشكل ده خلاص اشتغلت على سلاسل 40 غرزة حشو زي ما احنا شايفين، ووصلت للمكان اللي هو طبعا بيكون من تحت كده ايه بعرض الأعمدة اللي تحت دي. طيب بشتغل ازاي؟ انا عندي طبعا المكان اللي هو اللي فوق اللي عند العمود من فوق، بشتغل عند غرزة حشو، وداخل العمود نفسه هشغل 2 غرزة حشو كده، 1 2. ارجع تاني هيقابلني المكان اللي في رأس العمود، هدخل اشغل حشو 1، وداخل العمود نفسه هشغل 2 حشو، 1 2. بالشكل ده، وبكمل بقى بنفس الطريقة لغاية طبعا ما بوصل لفين، بوصل للمكان اللي هنا ده. عندي هنا في المنتصف، اللي في المنتصف بردك هنا بيكون عندي طبعا من ضمن العدد ده رأس عمود ونهاية، يعني جزء العمود اللي هو من تحت ده، فبشتغل فيه غرزة واحدة بس، غرزة حشو واحدة بس. هكمل بقى بنفس الطريقة غرز حشو لغاية ما اوصل للنهاية، وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض ونشبك القطعة التانية. كده خلاص وصلت لنهاية القطعة بتاعتي زي ما احنا شايفين اهو بالشكل ده. طيب هشبكها في القطعة التانية ازاي؟ القطعة التانية بردك اهي من تحت زي ما احنا اشتغلنا على دي بالظبط. باجي في بداية القطعة، انا خلاص اشتغلت هنا اخر حشو على ثالث سلسلة من موجودة من الناحية دي. هنا هلاقي رأس طبعا العمود الاول، هدخل ومعايا طبعا طرف الخيط اللي احنا قصيناه بخفيه معايا بقى في ظهر الشغل اللي احنا بنشتغله. هلف الخيط وهخرج بالشكل ده، معايا حلقتين هلف الخيط واخرج، وبكده اكون اشتغلت ايه فوقيها غرزة الحشو اهو. احنا كده شبكنا، بس طبعا سايبين الجزئيه دي مفتوحه تكون بردك ايه مريحه في طريقه الملابس بتاعتنا، وهنربطها زي ما اتفقنا ايه زي ما احنا اتفقنا بمجموعه من السلاسل، ونعملها فيونكه تدينا شكل جميل. طيب اشتغلنا فوق رأس العمود، هنشتغل داخل جسم العمود ادي 1 2. هنرجع تاني قابلني هنا رأس عمود تاني، اشغل غرزة حشو واحدة، جسم العمود نفسه 1 2 بقى، وبكمل لغاية ما بوصل للاتجاه دوت اخر السطر بتاعي. هرجع لكم عشان نشتغل ايه المجموعة طبعا اللي هي زي دي بالظبط بغرزة الفاونديشن. هنعمل 20 غرزة حشو بغرزة الفاونديشن بدون ما يكون عندي سلاسل في الجهة اليسار. هنشوف دلوقتي هنعملها مع بعض ازاي. رجعت لكم تاني واحنا كده في نهاية الراوند. هنبدأ بقى، طب احنا محتاجين نمتد ب40 غرزة حشو زي دول، بس ما عنديش هنا سلاسل انا عملتها. طيب لسه هنقص الخيط ونوصل سلاسل وبعد كده نرجع نشتغل وكده؟ لا، مش هينفع ان احنا نرجع تاني ونوصل ونشتغل والكلام ده. طيب ايه الحل اللي احنا ممكن نشتغل بيه بطريقة سهلة وبسيطة وكمان باختصار؟ الحل طبعا طريقة الفاونديشن، واحنا شرحتها معاكم باكتر من طريقة. فاونديشن في غرزة الحشو، الفاونديشن في نصف عمود، والعمود بلفة. طيب نشتغلها بقى دلوقتي. احنا محتاجين نشتغل في المكان دوت 40 غرزة حشو بدون سلاسل، ما عنديش سلاسل بداية. طيب احنا دلوقتي اخر غرزة اشتغلناها هرجع بس فيها كده اهي، معايا على الابرة حلقة. احنا كنا لما بنشغل غرزة الحشو كنت بيبقى معايا حلقة، بدخل الفراغ بتاعي الف الخيط واخرج، معايا حلقتين بلف الخيط واخرج منهم هما الاتنين، صح؟ لكن احنا لا، مش هنشغلها كده. احنا كده معانا حلقة، بدخل طبعا الفراغ بتاعي الف الخيط واخرج، معايا حلقتين. كنا بنلف الخيط ونخرج من حلقتين، فاكرين؟ مش هنلف الخيط ونخرج من حلقتين دلوقتي، هلف الخيط واخرج من حلقة واحدة بس. الحلقة الواحدة بس دي ادتني شكل حرف الفي او سلسلة اشتغل عليها الغرزة اللي جاي. طيب انا كده اتبقى عندي حلقتين، خلاص بقى في المرحلة دي هلف الخيط واخرج من الحلقتين. طيب كده عملت الغرزة بتاعتي،
وسمحت لنفسي اشتغل غرزة على الطاير جاية كمان غرزة الحشو. ازاي يا رندا؟ انا معايا سلسلة، معايا حلقة على الابرة، شايفين حرف الفي اللي طلع لي لما خرجت من السلسلة اول مرة اهو، بدخل من تحته زي ما احنا شايفين. اظبط لكم بس الزوم الكاميرا اهو بالشكل ده اهو، هدخل من تحته، من تحت الحلقتين اللي طلعوا لي، الف الخيط واخرج. كده معايا حلقتين صح كده؟ هلف الخيط واخرج من كام حلقة؟ ركزوا معايا، حلقة واحدة بس. تديني سلسلة او حرف في تاني اهو اشتغل فيه، عندي حرف الفي اهو ضلع وضلع، هتديني مكان او طبعا تديني تكون في عندي فرصة متاحة ان انا اشتغل غرزة تانية جاية كمان على الطاير. كده خلاص اتبقى لي الحلقتين، هلف الخيط واخرج منهم. تاني معايا حلقة، هاجي بقى من تحت حرف الفي الجديد اهو، بدخل بلف الخيط وبخرج بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. بس هو ده حرف الفي ولا ده اللي بعده؟ لا ده اللي بعده اهو. كده عندي حرف الفي التاني اهو، ناخد بالنا طبعا لان في بداية الشغل بيكون ايه صعب شوية. هرجع لان هي ايه معلش اتلخبطت معايا. كده معايا الحلقة، هدخل تحت حرف الفي اللي احنا طبعا خرجنا منه، هخرج منهم، يبقى معايا حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقة واحدة وهحط ايدي عليها هي عشان نعرف مكانها، والف الخيط واخرج من حلقتين. ارجع تاني معايا حلقة، هدخل بقى تحت حرف الفي، هو فعلا احنا دخلنا فيه صح المرة اللي فاتت، بس انا ايه بكون طبعا لازم اكون دقيقة في كل حركة بتحركها. دلوقتي هلف الخيط واخرج من تحت الحلقتين، معايا حلقتين على الابرة، هلف الخيط واخرج من حلقة واحدة بس واسيب دي امسكها كده، اتبقى لي حلقتين بقى هلف الخيط واخرج منهم. انا كده اشتغلت كام؟ 1 2 3. نكمل. معايا حلقة، هدخل تحت حرف الفي اللي نتج عندي طبعا من السلسلة اللي خرجت منها في البداية، الف الخيط واخرج من تحتهم. معايا حلقتين، هلف الخيط بقى ايه واخرج من كام حلقة واحدة بس في البداية، امسكها بايدي اهي والف الخيط واخرج من حلقتين. بالشكل دوت هقدر بقى ان انا اكمل سطر كامل بغرزة الحشو زي ما احنا شايفين. وبالاضافة كمان لان هي مرنة اكتر من السلاسل ساعات بتكون قاسية شوية في المكان اللي احنا بنبتديه تحت، وبتكون مرنة من الاتجاه التاني اللي بيكون مكان الشغل من فوق، لكن عندي دي بتكون مرنة من الاتجاهين سواء تحت او فوق. تاني بكررها معاكم اهي، هاجي هنا تحت الحلقتين اللي بيطلعوا لي، بدخل هلف الخيط واخرج. معايا حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقة واحدة بس، وامسك الحلقة اللي طلعت لي شكل حرف الفي دي اهي، واخرج بقى من الحلقتين، الف الخيط واخرج من الحلقتين اللي عندي على الابره. تاني معايا حلقة، هدخل تحت الحلقتين اللي طلعوا لي من السلسلة طبعا اللي خرجنا منها تحت، الف الخيط واخرج. معايا حلقتين على الابره، الف الخيط واخرج من حلقة واحدة بس، واتبقوا حلقتين الف الخيط واخرج من الحلقتين. بكمل بقى لغاية ما بيبقى معايا 40 غرزة حشو بنفس الطريقة، وهرجع لكم نبتدي نشتغل الجزء اللي تحت من البرا بغرزة شبكة المربعات، وشرحناها طبعا مع بعض في فيديو خاص بيها. هكمل وهرجع لكم. كده بكون خلصت خلاص ال40 سلسلة بتوعي زي ما احنا شايفين. انا كده ايه لو ناخد بالنا الاتجاه بتاعي لتحت، محتاجة ان انا اشتغل على المكان اللي فوق. طب هعمل ايه؟ انا طبعا في المكان اللي انا فيه في الاخر ده اهو، هاجي عند اول سلسلة وهعمل بس فيها منزلقة. خلاص كده انا جيت للاتجاه ايه اللي فوق، بدل ما انا كنت تحت هنا لا ارتفعت لفوق. طيب غرزة المربعات او شبكة المربعات بتكون عبارة عن ايه؟ برتفع سلسلة، واول راوند عندي برتفع سلسلة في غرزة الحشو فوق اول فراغ هدخل وهشغل غرزة حشو واحدة. بعد كده هاخد 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهنسيب من تحت كام يا رندا؟ هنسيب من تحت 3 فراغات، من فوق بيبقى 4 سلاسل، من تحت 3 فراغات. انا اشتغلت في ده خلاص مش هشتغل فيه، يبقى 1 2 3، واروح لرقم 4 وهشغل غرزة حشو. تاني بكرر 1 2 3 4، هسيب من تحت 3، 1 2 3، وهدخل في رقم 4 هشغل غرزة حشو. اكرر تاني معاكم 1 2 3 4 سلسلة من فوق، بسيب تحتهم كام فراغ؟ 3، باخد من فوق 4 بسيب من تحت 3، 1 2 3، وفي رقم 4 بدخل وبشغل غرزة حشو. بفضل بقى اكرر المسألة دي طبعا، وبتديني طبعا الشبكات اللي احنا شايفينها دي، هكرر نفس المسألة دي لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. طيب عايزة اقول لكم على حاجة، لازم يكون عندك الغرز، عدد الغرز اللي تحت عندك هنا في القاعدة يكونوا كام؟
يكونوا من مضاعفات رقم 4 زي ما احنا شايفين، وبعد كده بزود عليهم سلسلة، يعني مضاعفات ال4 وبعد كده سلسلة زيادة. طيب هنعملها ازاي دي يا رندا؟ هنعملها بان انت تشوفي عدد السلاسل وعدد الغرز اللي طلعوا معاكي قد ايه. اذا حسيتي ان في مثلا 2 أو 3 ناقصين، زوديهم في المكان اللي هو طبعا الخاص بغرزة الفاونديشن اللي تحت اللي احنا اشتغلناه في النهاية. لو لقيتي العدد ناقص او العدد زايد معاكي، يا تقللي من غرز الفاونديشن دي يا تزودي عليها علشان توصلي لعدد يكون مناسب يقبل القسمة كام على 4. وفي النهاية بزود سلسلة. هكمل انا بقى لان احنا كده حددت العدد بتاعي مظبوط. هكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية الحمالة التانية للمكان دوت، وبعد كده ارجع لكم نشوف الراوند التاني شكله ايه مع بعض. خلصنا كده خلاص الراوند بتاعنا وظبطنا خلاص عدد الفراغات زي ما احنا شايفين. طيب الراوند اللي جاي هيكون ايه؟ من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هرتفع 1 2 3 سلسلة، وهعتبرهم عمود بلفة، وهلف الشغل بتاعي الناحية التانية. هلاقي عندي هنا ايه؟ هلاقي عندي خلاص الفراغات اللي كل فراغ فيهم مكون من 4 سلسلة. اول فراغ بشتغل فيه 4 عمود بلفة. طبعا العمود بلفة اللي في البداية دوت في البداية، وهيكون واحد زيه في النهاية، ملوش علاقة بالاعداد بتاعتنا. هلف الخيط وهدخل من تحت السلاسل اشتغل 4 عمود بلفة. 1 2 3 4. بعد ما اشتغلنا 4 عمود بلفة على اول فراغ هيقابلني الفراغ التاني، هاخد بعد ال4 عمود بلفة دول سلسلتين 1 2، وهروح في منتصف السلاسل دي اللي جاية في الفراغ اللي جاي هشغل من تحتهم غرزة حشو بالشكل ده. هرجع تاني سلسلتين 1 2، وهروح للفراغ اللي جاي واشغل كمان 4 عمود بلفة. يعني فراغ بشغل فيه حشو وقبليهم سلسلتين وبعديهم سلسلتين، وفراغ بشغل 4 عمود بلفة. يبقى كده 1 2 3 4. بعد ال4 عمود بنعمل ايه؟ شايفين هيديني بقى جزء مربعات وجزء شبكة. هناخد سلسلتين بعد ال4 عمود 1 2، واروح للسلاسل ال4 اللي جاية هشغل من تحتهم كده غرزة حشو واحدة. طبعا قبل الحشو فيه سلسلتين، بعد الحشو فيه سلسلتين 1 2، واروح للفراغ ده اشتغل 4 عمود بلفة، وبعد كده سلسلتين حشو سلسلتين 4 عمود بلفة، وهكذا طبعا لغاية ما اوصل الى نهاية الراوند. هكمل وارجع لكم نشوف هنشغل السطر اللي جاي كمان مع بعض ازاي. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بدأ يبان طبعا شكل وجمال غرزتنا، غرزة شبكة المربعات. احنا كده نهاية الغرزة بتاعتنا انتهت بمكان الشبكة. لو حابين ان هي تنتهي طبعا بمكان المربعات اللي هي الأعمدة، لازم يكون عدد الفراغات بتاعتي دي اللي هي طبعا مضاعفات رقم 4 يكون عدد نتيجة المضاعفات دي تكون فردية مش زوجية. لكن هي مفيش مشكلة. وانا طبعا لما شرحتها لكم في الفيديو الخاص بيها بردك شرحتها بطريقة ان في النهاية تكون عندي شبكة، ووريتكم كمان ازاي يكون عندنا في النهاية اعمدة. بس تعمدت ان انا اشرحها في النهاية شبكة، لان احنا لما بنيجي نشغل على قطعة زي دي، القطعة طبعا ما بيكونش في امكاني ان انا احدد من البداية عدد السلاسل او المضاعفات دي، فبشتغل على قطعة ايه بنفس العدد اللي بيطلع لي بكون عليه غرزتي زي ما احنا شايفين. طيب احنا كده خلصت في المكان ده عملت غرزة الحشو، وبعد كده سلسلتين، وهروح بقى المرة دي واروح شايفين الفراغ الاول هنا هدخل واشغل غرزة عمود بلفة 1. طيب السطر اللي جاي المفروض ان احنا عايزين نكون تاني فراغات زي اللي تحت دي. هرتفع سلسلة واحدة بس، وهلف شغلي الناحية التانية فوق العمود بلفة اللي انا اشتغلته من تحت هشغل فوقيه غرزة حشو. هيقابلني ايه؟ هيقابلني سلسلتين والحشو والسلسلتين، هاخد فوقيهم 4 سلسلة 1 2 3 4، واروح فين؟ شايفين السلسلة رقم 2 هنا؟ هاجي من عندها من تحت كده واشغل غرزة حشو. يبقى انا كده كونت اول فراغ من فوق. فوق ال4 عمود هاخد 4 سلسلة 1 2 3 4، وتروحي فين يا رندا؟ هسيب ال4 اعمدة وهاجي عند السلسلة دي اللي هي الاولى من السلسلتين مكان الشبكة هنا، هاجي من تحتها كده وهعمل غرزة حشو بالشكل ده اهو. تاني 1 2 3 4،
واروح لمكان السلسلتين التانيين واخد من تحت الاخيرة غرزة حشو تاني. 1 2 3 4. هسيب الاربع اعمدة واجي عند السلاسل، شايفين مكان الشبكة ده اهو، بعمل هنا غرزة حشو وارجع اخد 4 سلسلة واعمل هنا غرزة حشو. دي اول حشو اهي بعد ال4 سلسلة اللي فوق الاعمدة. وكده 1 2 3 4. ونروح بقى نشتغل فين، بسيب بقى المكان ده كله واروح للسلسلة رقم 2 هنا. ممكن اشتغل من تحتها وممكن ادخل فيها هي شخصين، يعني مفيش مشكلة، هتديكي نفس النتيجة. واعمل غرزة حشو وبكمل بقى الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم علشان نشوف السطر اللي جاي نشغله ازاي، لان بعد كده هنكرر السطور بتاعتنا ونشغل بنفس الطريقة لغاية ما توصلي للارتفاع اللي انت حباه. ممكن حتى تكمليه، يعني احنا كان ممكن نقفل السلاسل بتاعتنا دي بالشكل ده اهو كده من هنا، بس من البداية من بداية طبعا الجزء اللي تحت كنا نقفل في اول سطر ونكمل غرزة الشبكة بتاعتنا دي لغاية طبعا تحت، ويكون عبارة عن طب بناتي جميل جدا. هكمل بقى بنفس الطريقة وارجع. رجعت لكم وخلاص، احنا في نهاية الراوند بتاعنا، بس عايزة اوريكم الجزئية دي بنوصلها مع بعض ازاي. بس للأسف انا ملقتش شريطة روز او نفس اللون، لكن احنا ممكن نشغل من نفس الخيط مجموعة من السلاسل ونعملها هي الشريطة بتاعتنا. هنيجي في البداية كده نجيب الشريطة بتاعتنا، هي طبعا لونها اسود بس يلا المختلف برضك يبين لنا الشكل اللي احنا عاوزينه عبارة عن ايه. باجي هنا بفوت 1 2 3 وزي ما انت عايزة بقى، يعني عايزة تقفلي في تالت فراغ تاني فراغ زي ما انت حابة. هنيجي ندخل الشريطة بتاعتنا من تحت كده اهي، من هنا مرة ومن نفس المكان هنا برضك الشكل ده. وبعد الشريطة بتاعتي هاجي بقى ايه الشريطة اللي على اليمين هدخلها في الفراغ اللي تحت شمال، يعني العكس، والعكس التاني برضك هاجي دي هتكون يمين، يعني انا بعكس دي بمكان دي ودي مكان دي بالشكل ده اهو. بصوا طيب احنا انا دخلت في اللي تحت خالص، لا انا مش عايزه اللي تحت خالص، انا عايزه رقم 2 بالشكل ده. اتبقى لي انا عندي هنا الفراغ ده والفراغ ده من تحت كده. هاجي بقى هعكس، هجيب دي هنا ودي هنا، هدخل دي من الناحيه دي ودي من الناحيه دي في الفراغ بتاعي اهو، بس بالشكل دوت وبضمهم بقفلهم كده بالشكل ده. وفي النهاية طبعا بعمل الفيونكة بتاعتي بالشريطة او بمجموعة السلاسل اللي انت هتعمليها، هي كبيرة شوية الفيونكة بس ايه احنا نظبطها طبعا بالشكل ده. بيكون طبعا الشريطة بعد ما بعملها وبيكون بالطول بتاعي بنزل طبعا ايه الجزء بتاعها اللي تحت كده، والخلف بردك بربطه بنفس الطريقة، طريقة سهلة جدا وبسيطة. كده خلاص اتعلمنا وعرفنا ازاي هنقفل الاتجاه دوت، سواء بمجموعة من السلاسل وتحطوا في، ممكن تحطوا في حرف السلاسل كمان زي الصورة اللي هنزلها لكم على الفيديو. هنحط خرزة او اي قطعة خشبية للزينة، وممكن نعملها كده بدون اي تزيين ونربط بيها المكان ده زي ما احنا شفنا. وكمان في الخلف كمان الظهر بتاعنا بيكون من الناحية دي ومن الناحية دي بنربطهم في بعض بنفس الطريقة. طيب احنا كده وصلنا لنهاية الراوند بتاعي. بعد ما اشتغلت غرزة حشو اخدت 4 سلاسل وسبت ال4 اعمدة، هروح هنا فوق تالت سلسلة ارتفاع وهقفل بغرزة حشو. طيب عايزة ارتفع السطر اللي جاي، وعلى شرط ان بصوا هنرتفع ايه، ان لو دورنا الشغل بتاعنا الناحية اللي جاية دي انا عاوزة ممكن نشتغل بنفس الطريقة اللي اشتغلناها في السطر اللي تحت، تشتغلي 3 سلاسل وتشغلي داخل اول فراغ 4 عمود بلفة، وتروحي للفراغ التاني تشغلي سلسلتين حشو سلسلتين. لكن انا مش حابة كده، مش حابة المربعات تكون فوق المربعات والشبكة تكون فوق الشبكة، يعني مش عايزة الشكل كله يكون ايه خطوط كده، لا انا عايزة اجيب المربع بتاعي يكون في المكان ده، يعني الاعمدة دي بدل ما تكون في الفراغ الاول عايزاها في الفراغ التاني. طب هنعمل ايه يا رندا؟ هرتفع 1 2 3 وهعتبرهم عمود بلفة وبعديهم سلسلتين، وهلف شغلي وهاجي عند اول 4 سلاسل من تحتهم هعمل غرزة حشو. يبقى انا عملت ايه كده؟ عملت 3 سلاسل بمثابة عمود بلفة وسلسلتين المسافة ما بين العمود والمكان اللي انا اشتغلت فيه. هرجع تاني سلسلتين
واروح للفراغ اللي بعده الاربع سلاسل اللي بعدهم وهشغل فيهم 4 عمود بلفة كده. 1 2 3 4. بعد الاربعة عمود بيكون في ايه يا رندا؟ سلسلتين، 1 2، ونروح للاربع سلاسل اللي تحت واعمل غرزة حشو سنجل كروشيه، سلسلتين 1 2، واروح تاني هنا اعمل 4 عمود بلفة. بصوا بقى الشكل بتاعي بيكون ايه. احنا كده طبعا اتحكمنا في مكان الشبكة واتحكمنا كمان في مكان المربعات. اذا حابة ان المربع يكون فوق المربع وهنا الشبكة فوق الشبكة، هتشغلي 3 سلاسل وتشغلي في اول فراغ اللي هو 4 سلاسل دول 4 عمود بلفة. بس انا شايفة ان الشكل كده بصراحة احلى، لكن طبعا ده يرجع لذوقكم انتوا. بكمل بنفس الطريقة دي لغاية ما بوصل. احنا كده اشتغلنا مع بعض كام سطر؟ 1 2 3. 3 طبعا اللي هي السلاسل دي 4. المفروض ان احنا نشتغل 12 سطر طبعا بما فيهم السطور الخاصة بالسلاسل، يعني مش بس المربعات، بحيث تكون عدد المربعات معايا 6 مربعات. يعني 1 2، هنكمل بقى لغاية ما يبقى معايا 6. المفروض في النهاية يكون عندي 12 سطر بما فيهم السطر طبعا الخاص بالسلاسل. تكملي 6 سطور، تكملي 12 سطر. زي ما قلت لك الارتفاع طبعا بتاع المنطقه دي زي ما انت حابه تعمليه، حتى لو حابه تكمليه طب كامل بردك زي ما انت عاوزه. احنا كده بس ايه بشرح معاكم الموديل والشكل بتاعه. طيب كده احنا كده خلصنا البرا بتاعنا وخلصنا كمان الجزئيه اللي تحت وهترتفع زي ما قلت لك، ومش هكمل طبعا ارتفاع معاكم لان احنا عرفنا خلاص الغرزه بتاعتنا نشتغلها ازاي. وهنفضل نكرر بقى السطر الاول مره والسطر التاني مره، السطر الاول مره السطر التاني مره، ايه لغايه ما نوصل للارتفاع اللي احنا حابينه. طيب ايه باقي عندنا؟ وعرفنا كمان هنربط الظهر ازاي زي بالظبط الجزئيه دي اللي هي هنا. طيب هنعمل بقى الحمالات بتاعتنا ازاي؟ احنا هنا عند المكان اللي فيه السلاسل دي اللي هي في المكان الصدفه، هجيب لكم حتى لون مختلف علشان يكون اوضح شويه. وهنشتغلها ازاي؟ هجيب الخيط بتاعي، هسيب منه مسافة، هلف الخيط بالشكل ده حلقة، هاجي هنا من عند العمود ده اللي هو مش اول واحد في الصدفة، تاني واحد في الصدفة هنا، وهدخل وهقفل دي عقدة بداية وهسحب الحلقة دي من هنا. حابين تشغلوا من المكان دوت وتكون بصوا انا لو سحبت من الفراغ ده هتكون الحمالة بتاعتي عريضة شوية. اذا حباها عريضة هتبتدي من البداية هنا وهتشتغلي على المكان ده كده، ده هتشتغلي فوقيه عمود وهنا عمود، والسلسلتين هتشتغلي فوقيهم عمودين وهنا كمان عمودين، يبقى عندك الحمالة بعرض 6 أعمدة. لو مش حباها بعرض 6 أعمدة هتشتغلي على العمود رقم 2 والسلسلتين والعمود رقم ايه 1 من الناحية دي، يبقى عندك 4 أعمدة هتشتغلي عليهم، هتبقى عرض الحمالة 4 عمود. بردك عاوزاها ارفع هتشتغلي في مكان السلاسل على طول 3 غرزة عمود بلفة وترتفعي بقى بالارتفاع ده. نرتفع بنفس العرض ده بسم الله 1 2 3، وهعتبره اول عمود عندي هنا. باخد طبعا معايا اهو طرف الخيط بخفيه كمان، تاني غرزة بدخل فيها عمود بلفة 2، مكان السلسلتين هشغل فيهم 1 2، العمود ده 1 عمود بلفة، والعمود التاني 1 عمود بلفة. كده عرض الحمالة 6 عمود. اذا كنتي مش حباها عريضة بالشكل ده هتشتغلي من عند العمود اللي هو طبعا مش اول واحد لا تاني واحد، وهيكون من هنا بردك من لو هتحسبي من الشمال يبقى تاني واحد هنا، هيكون عرض الحمالة 4 بس زي ما احنا شايفين. يعني لو عايزاها رفيعة هتكون 4، لو عايزاها كبيرة هتكون 6. طيب هنكمل ازاي؟ هرتفع 1 2، لو عاوزة تعملي تناقص كمان في المكان ده نلف. ارتفعت سلسلتين بس، هروح بقى للفراغ رقم 2 واشغل غرزة عمود بلفة، وبكده اكون اخدت الاتنين دول مع بعض. فوق هنلاقيهم بحلقة واحدة بس في النهاية خلاص. وهروح للغرزة التانية اشغل عمود، والغرزة التالتة اشغل عمود زي ما احنا شايفين، واخر غرزتين هاخدهم مع بعض. يعني بلف الخيط وبدخل في الغرزة دي، الف الخيط واخرج معايا حلقتين، الف الخيط واخرج منهم، والحلقة التالتة هخليها معايا على الابرة. طيب بعد كده بعمل ايه؟ هلف الخيط تاني وهدخل بقى في العمود اللي هو التاني المكان الفراغ التاني في تالت سلسلة اهي، هلف الخيط واخرج الف الخيط واخرج بس من حلقتين وتبقى حلقة معايا على الابرة.
كده معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم هما ال3. اذا انا بقى عندي كده 1 2 3 4. هلف الخيط بقى وارتفع 1 2 3 بالشكل ده. اول فراغ اشتغلت فوقيه خلاص هروح للتاني اشتغل عمود، ورقم 3 عمود، والفراغ الاخير اهو عندي عمود. يبقى انا كده وصلت تاني لان انا معايا 4 عمود. طيب بعد كده هشتغل ايه؟ يعني لو عايزين تبتدوا بعريض وتصغروا وتعملوا تناقص اوكي، عايزين تبتدوا على طول من البداية ب4 زي ما احنا كده وصلنا 4، هنرتفع بقى ونكمل ب4 ازاي؟ 1 2 3 والف الشغل بتاعي الناحية التانية. اول فراغ اشتغلت فوقيه هروح لتاني فراغ اشغل عمود، تالت فراغ اهو نشغل عمود، رابع فراغ هيكون فوق السلسلة الأخيرة هدخل واشغل عمود. تاني برجع بقى لو عايزة ارتفع تاني 3 سلاسل واشتغل فوق كل الفراغات اللي تقابلني طبعا لغاية ما بوصل للنهاية. ووريتكم ازاي كمان لو عايزين انتوا بادئين الحمالة بشكل عريض وعايزين تعملوا تناقص بنعمل تناقص ازاي. بنعمل تناقص في اول عمودين واخر عمودين. بكمل بقى لغاية ما بوصل للارتفاع اللي انا محتاجاه من الحمالة. اذا كنت هتعمليها حمالة بتتربط حوالين الرقبة هترتفع الحمالة دي طبعا لغاية الطول اللي انت حباه، والحمالة التانية لغاية الطول اللي انت حباه، وتربطيهم في بعض. لو انت هتعمليها مشبوكة في المكان دوت بتيجي عند المكان اللي هو طبعا بترتفع طول الحمالة بتاعتك، وتيجي عند المكان دوت اهو نعد مثلا حتى عندنا هنا فراغ 2 3 عند رقم 4 بشبك بخيط وإبرة بالخياطة العادية جدا. في المكان دوت بشبك الحمالة بتاعتي هنا، وفي المكان التاني برضك بشبك الحمالة بتاعتي في الاتجاه التاني المعاكس. زي ما احنا شايفين دي كانت فكرة البرا بتاعي النهاردة. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.